السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد من فيديوهات قناة واحة الرسم. النهاردة انا جايه لكم فيديو تحفيزي مليان طاقة ايجابية، مليان حيوية ونشاط، وصباح الخير عليكم والسلام عليكم كمان لكل اللي بيتابعوني، وشكرا جدا لكل اللي بيتابعوا قناة واحة الرسم، واولهم قناة نوجة في المطبخ. شكرا ليكي عشان انتي لما بتلاقيني ان انا بغيب كتير بتسأل عليا وبتقعدي تحفزيني وتسأليني على الفيديوهات. فالنهاردة الفيديو ده انا بهدهولك لان انتي فعلا بتشجعيني كتير، فشكرا ليكي يا حبيبتي، ربي يجازيكي خير ان شاء الله. وشكرا لكل اللي بيتابعوا قناه واحة الرسم ودايما واقفين جنبها وبيساندوها. فالنهارده انا جايه لكم بنشاط اعاده تدوير، وكمان نشاط يعتبر زي نشاط مدرسي تقدري ان انت تستخدميه كمان وقت الدراسه. هتشجعي طفلك على المذاكره، وبالاخص في المناهج اللي احنا بنشوفها. ربنا يعين اطفالنا ويعين كمان اولياء الامور. ويلا بينا ندخل في تفاصيل الفيديو. انا النهارده جبت الرف البلاستيك ده، كان عندي في المطبخ ما كنتش بستخدمه لانه كان بصراحه خفيف جدا، ما يستحملش ان انت تحط عليه حاجات كتير وتستعملها. فقررت ان انا استغنى عنه واعمل منه اعادة تدوير، ان انا اعمل منه زي نظام مقلمة تتحط على المكتب او على ترابيزة المذاكرة قدام الطفل تشجعه وقت المذاكرة. فعلى طول رحت جبت الرف ورفعت بقى المقاسات، عملت فيها مهندس ورفعت المقاسات على الورق الفوم اللي بالجليتر بيلمع، وكمان سهل جدا ان هو كان بيتلزق من الظهر، فمش محتاجة بقى ايه مسدس شمع. وابتدأت ان انا اقص على قد المسافات بالظبط. المشكلة في الورق الفوم الصغير ان هو بيخليك ان انت بتبقي تعملي ايه، لو مكان ضيق بتاخدي منه وصلة صغيرة، لكن لو ورق فوم كبير مش هيخليك ان انت تعملي ايه الوصلات دي. هي الحمد لله مش ظاهرة، وده لان احنا ستات شاطرة محدش يقدر علينا. فابتدأت ان انا ايه اقص الزيادات عشان انا مش بحب الزيادات. عايزه اقول معلومه، انا ما حاولتش ان انا اغطي القاعده بتاعه الرف لان انا اصلا مش محتاجاها، وكده كده مش هبان، فمش محتاجه بهرجه كتير ان انا اضيع فوم ممكن استغله في حاجات تانية في انشطه تانية. فاكتفيت بالجزء الظاهري اللي هيبقى موجود على المكتب واللي هيدي منظر حلو. دلوقتي انا بحاول ان انا اقص الجوانب، وكمان بحاول ان انا احدد الحتتين مره واحده اللي هو الجانبين للرف، عشان ابتدي ان انا ايه مش هقص مره وحاجه اقص، لا هي مره واحده بقص وببتدي ان انا ايه الزق. طبعا انتوا هتلاقوا عندي اللي هي الكوبايات اللي في الفيديو دي كوبايات شاي، انا على طول بستخدمها في الخروجات في المصايف، بحيث ان انت تشرب فيها مره او مرتين وايه وترميها. طبعا الكوبايات دي جديده، هوريكم دلوقتي انا هعمل فيها ايه، بس انا لسه لحد دلوقتي انا بلزق الجوانب بتاعه الرف. اتمنى ان انتوا تكونوا فعلا بتلاقوا على القناه حاجات مفيده تستخدموها في حياتكم، وان شاء الله الجديد الايام الجايه في فيديوهات كتيره جميله جدا هنزل بيها الايام اللي جايه. اتمنى ان انتوا تشجعوني وكمان تتفرجوا على الفيديو لاطول وقت ممكن، بلاش التعليق اللي هو بيبقى تسلم ايدك وتخرجوا. يعني اتمنى ان يكون في امانة في الموضوع اكتر، لان احنا بنتعب جدا في الفيديوهات، وطبعا كل واحد فينا حابب ان هو ينجح. فاتمنى ان انتوا تكونوا سبب في نجاحي زي ما انتوا بتكونوا سبب في اسعاد ان انتوا بتتفرجوا على الفيديو، وكمان بتعملوا لي لايك جميل، فشكرا جدا. كده انا ابتدأت ان انا بقص شرايط رفيعة عشان اغطي الحرف بتاع الرف. وبصوا كده بقى شكله بصراحة جميل جدا، عامل زي قطعة الرخام بالظبط، مش محتاج فعلا اي حاجة تانية. طبعا انا جبت فوم تاني لونه ابيض عشان هغلف بقى الكوبايات من بره. انا كان ممكن ان انا استخدم اللي هو الورق بتاع اللوح، طبعا هيبقى اخف واسرع، بس انا عندي الفوم ده في البيت من السنة اللي فاتت ما استخدمناهوش في اي انشطة، ده نظرا ان ما كانش فيه دراسة، فطبعا ما كانش فيه انشطة، ما كانش فيه لوح، ما فيش داعي بقى ان احنا نركنه في البيت. فقلت يلا نستغله وكمان نغير من المود. الواحد على طول بيقابل مشاكل حياتية كتيرة، فحتى لو كنتي النشاط ده هيطلع لك كل الزعل اللي جواكي، كل الضغط النفسي اللي جواكي، هيشجعك ان انت تكوني متحمسة ان انت تستقبلي طفلك، وبالاخص لو دخل الشقة ولقى قدامه حاجة جميلة جدا مامته عملتها له او باباه عمله له، هيبقى سعيد جدا، لان هو بيبقى عارف قد ايه
ان انت تعبتي في الحاجة دي، وهيحاول جاهدا ان هو يسعدك، وكمان يكون طفل مطيع ليك ويسمع كلامك، لان الطفل ذكي جدا لما بيحس ان فعلا الام والاب بيتعبوا علشانه بيكون سبب في اسعادهم. انا كده لفيت ال3 كوبايات بالفوم الابيض، ودي عيون انت ممكن او انتي ممكن ان انت تجيبيها من اي مكتبة، والاحسن ان انتوا تنزلوا تجيبوها من الفجالة، لان هناك فعلا الاسعار جميلة جدا. بس بلاش ان انتوا تخشوا الفجالة من اولها كده وتجيبوا الحاجات، لا امشوا ودوروا واسألوا، هتلاقوا فعلا الاسعار بتقل مع الطريق ده. حقيقي انا مش بهزر عليكم، ان انتوا ممكن تلاقوا حاجة في اول الشارع بسعر في اخر الشارع اقل شوية. فاحنا طبعا شطار، لازم نكون وزراء مالية كده في بيتنا، محدش يقدر علينا. ده الشكل النهائي بتاع النشاط بتاعنا. بصوا بقى، انا حبيت ان انا ازوق الدنيا. لا اعدلي بقى البرايه عشان يبقى شكلها حلو. اتمنى ان يكون الفيديو نال اعجابكم. ما تنسونيش بقى ان انتوا تشيروا الفيديو على قد ما تقدروا، واستنوني في فيديوهات جديده معاكم على قناه واحد الرسم. باي باي.